السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الفيديو ديال اليوم ما فيه لا بيع وشراء، ما فيه لا مستلزمات الحلويات، ما فيه لا مواد تغليف. هذا الفيديو اليوم انني بغيت نخرج، بغيت نتمشى في المنطقه ديالي فين تنسكن، وبغيت انتيكم معايا متتبعين ديالي كلكم بغيتكم تخرجوا وتشوفوا معايا هاد الطبيعه هذه وهاد المناظر الخلابه. ما غاديش نحرق المراحل، بنخليكم تشوفوا بعويناتكم. والناس بزاف اللي كيحمقوا على الطبيعه وكيبغيو يتمشاو بوحدهم وتيبغيو يمشيو في الطبيعه بوحدهم. خليكم وتبعوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر، ما نقول لكمش الطبيعه يا سلام. هاد الدروج هادو صراحه الله كيعجبني انني ندوز من هاد الطريق هادي. ولو هاد الطريق هادي كتكون هي الا كنتي طالع جاي راجع كتكون شويه صعيبه شويه، ولكن ملي كتولفها صافي راه كتولي زوينه. وصراحه الله ملي كتنزل وكتهبط كتدخل مع هاد البليصات كما تنقولوا هاد البساتين او الجنانات او هاد العرصات العراس اللي دايرين بهنايا. هاد الطبيعه اللي كاينه هنا ما باقيش كتحس بداك التعب ديال دوك الدروج، ولو انك يكونوا ما شويه صعاب انك تقول راه مثلا غنطلع فيهم ونهبط صعاب، ولكن والله ما كتحس ملي كتدخل لهاد الطبيعه هذه كيعجبك الحال، لان طبيعه زوينه. انتم كما كتشوفوا الدروج كي دايرين، ولكن الحمد لله داكشي كما كنقولوا طبيعي وشي حاجه كتحس بان الطبيعه. انا بعدا ملي كندوز من هاد الطريق وكنتمشى في هاد المنطقه هادي وهاد البلايص هادو، والله الا كنحس بانني هاد الطبيعه هاد الاشجار وهاد النباتات وهاد الحشائش اللي دايرين ما بين هاد الساقيه، هاد الساقيه ديال الساقيه، وهادشي كنحس كانهم كيستجبوا معايا، كانهم كيهضروا معايا. وكنت غاديه بوحدي، الامان ديال الله سبحانه الا هو، ما كاينش اللي يقيسك. تيكونوا الناس، كاين الناس اللي كيكونوا هكا دوك الرعيد اللي كيراعيو الاغنام، كاينين الناس اللي كيكونوا مثلا تيمارسوا العمل ديالهم في الحقل ديالهم، او الاشجار كينقيو الاشجار ديالهم، ولا كيسقيو كيديروا عمليه السقي الاشجار ديالهم. تصور كدوز كتقول السلام عليكم، تيردوا عليك بعليكم السلام، ما كيقولكش لا مالك جلستي هنا، مالك درتي هادي. الحمد لله منطقه رائعه ومنطقه زوينه. ما غاديش نقول المنطقه في الاول، غنخلي حتى الاخر ديال الفيديو. بغيت المتتبعين ديالي الجداد، انا كنعرف بان المتتبعين ديالي اللي كاينين معايا الحمد لله كنحييهم انهم عارفين المنطقه وعارفيني انا فين ساكنه، ولكن بغيت المتتبعين ديالي الجدد بغيتهم انهم يتبعوا معايا الفيديو ويدخلوا ويتعرفوا على المنطقه ويجيو يزوروها. راه من اجمل المناطق في المغرب، وكنقولها وكنأكد بها، وكنتحدى اي واحد يقول لي هذه المنطقه ماشي من اجمل المناطق. هذه المنطقه روعه قمه الروعه في العالم. كيجيو ليها ناس من العالم باش يزوروها وباش انهم يشوفوها، لانها منطقه رائعه كما كتشوفوا معايا. انتم كتشوفوا الاشجار ما نقول لكمش. وكنعتذر لانني الصوت اللي كنت صورت ما عرفتش كيوقع ليه، وعاودت حيت الصوت وعاودتني سجلت صوت اخر، لان اللي كان صوت زوين وفيه العصافير وفيه كل شيء، ولكن ما عرفتش مال الصوت هابط بزاف، ما كيتسمعش بداك المستوى اللي بغيتكم انكم تسمعوه. بالنسبه كما كتشوفوا انتم الطريق غزاله. هاد البلاصه هادي كاينه هاد الساقيه هادي دابا حاليا ما فيهاش الماء، ولان كيكونوا كما كتعرفوا الفلاحه كيكونوا كيديروا كل واحد عنده الدور ديالو في السقي. ملي كيكون الدور في شي بلاصه تيكون تيتحبس الماء لمده ديال واحد ساعتين ولا 3 سوايع، وثاني كيعاود يرجع. ولكن ان شاء الله مره اخرى الا عاوتاني
دزت من هذه المنطقه، هذا الطريق هذه، وكيكون الماء ما نقول لكمش. ولكن راه غير دابا هي حاليا دابا راه غادي نقدر ملي نكون غاديه في الطريق راه غنلقى كاين شي بلايصات كيكونوا فيهم الماء، شي بعض الساقيات كيكون فيهم الماء. هذه غير حيت دابا كما قلت لكم كيكون الدور تاع الفلاحه في الساقي. كما كتشوفوا المنطقه غزاله، منطقه واعره. جي وهنايا وفرش وجلس وجيب الغدا ديالك وجيب وليداتك، ما كاينش اللي يقول لك اشنو كدير. الناس طيبين، الناس اللي يعمرها دار، زعما منطقه زوينه والحمد لله. الحمد لله. الامان، ما يوصلكش شي حد ما يقولكش شي حد اش كدير هنا. الحمد لله. ولا سولتي الناس وتلاقيتي بشي حد وسولتيه يجاوبك ويقول لك شنو هي ويقدم لك يد المساعده. زعما صراحه الله المنطقه رائعه، منطقه زوينه. تخرج غير ساعه ديال المكانه ولا نص ساعات المكانه في هذه الطبيعه، راه انك تحس انك كترد فيك الروح، كتحس بان لا من ناحيه الهواء النقي، لا من ناحيه انك كتحس بواحد شوفي الالوان ديال الطبيعه كي دايرين، الالوان تاع الطبيعه كتحس بهم انك كتحس بان عينيك كتحس بهم كيرتاحوا ملي كيشوف هذه الالوان. لان الطبيعه راه شي حاجه زوينه والحمد لله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. بلادنا زوينه وصراحه الله انا بعدا من محبين الطبيعه، انا كنحماق على الطبيعه. كما كتشوفوا هنا راه كاينين الناس ساكنين، الناس كدوز عادي لقيتيهم كيتسلموا معاك، زعما الناس اللي يعمرها دار وناس طيبين. وكما كتشوفوا شوفوا الطبيعه كي دايره غزاله، راه هكا كتبقى غادي هكا. ودابا راه ما صباش كما تنقولوا الشتاء، ما كاينش الامطار بزاف، ما كاينش الامطار. وكنت تشوفوا ملي كتكون الامطار كثيره كما تنقولوا احنا باللهجه المغربيه، ملي كتكون صابه الشتاء تيكون العام زين، راه ما اش نقول لكم، عرفتي كتكون واحد تيكون منظر اخر ثاني على الطبيعه اللي كتشوفوا دابا كما تنقول لكم راه ما صباش، ترى ما كايناش الامطار كثيره. داكشي باش انا هكا جاتني الطبيعه ماشي كي تكون ديما، ولكن راه هي منطقه رائعه ومنطقه زوينه. وكنشجع ان الناس اللي كيجيو من خارج المغرب انهم تتيح لهم الفرصه ولا يعطيو غير نهار ويزوروا المنطقه ويشوفوها، راه زوينه. منطقه ماشي هاد الطريق هي اللي فيها، منطقه فيها بزاف، فيها شي حوايج تاني احسن من هاد الطريقه هذه، وفيها بلايص اخرين زوينين. هذه غير شي حاجه بسيطه وانتم كتشوفوا كي دايره شي حاجه بسيطه، اما فيها بلايص اخرين، فيها شلالات، فيها كاين بزاف الحوايج، فيها مناطق ديال بلايص ديال هكا الناس اللي كيبيعوا المواد ديال التجميل طبيعيين، شي حاجه بيو. فيها بلايص ديال اللي كيصاوبوا العسل الطبيعي الحر، اللي كيصاوبوا الزيوت والزيوت الطبيعيه، ما بينهم زيت ارغان او زيت البلديه او زيت اللوز، زيت كيصاوبوا شي حاجه قدامك وقدام عينيك. وصراحه منطقه زوينه، فيها بزاف فيها الاطباق ديالها غزالين، الطواجن كما كتعرفوا، الطاجين ديال جبال الاطلس. هاني بديت نقول لكم فين جبال الاطلس، شي حاجه اللي زوينه بزاف. وشوفوا تبارك الله معايا، احنا وصلت بقيت الماء، وكنتمنى ان يكون الفيديو ان الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من لي لايك، وما تنساونيش من بارطاج، وديروا لي ابوني. وكنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وتزوروا المنطقه ديال اوريكا الفوق. جي لوريكا وطلع ما حدك غادي وانت كتشوف المناظر والطبيعه. والسلام عليكم ورحمه الله.